እንኳን ፈተናዎች ቢበዙ መከራዎች ቢለዋወጡ የሰው ልጅ ላይ የተለያዩ ጉዳቶች ቢደርሱበትም ليس هناك مصيبة أعظم من مصيبة موت رسول الله عليه الصلاة والسلام كرسول الأمين عليه الصلاة والسلام موت يبلد مصيبة يلم مالتم لأنها مصيبة كبرى أصابت الأمة أمة كاكات تمتشو مكره له تلك مكرا يا رسول الأمين عليه الصلاة والسلام موتنو يا الله نكتني عليه الصلاة والسلام دد يعني وده مسجد ما هي تسنواتشو بهمم بيتاتشو لا يتكمدوا صحابوچن أبو بكر يسجدوا قناتوچن تكمدوا وفي يوم السبت حاموس كان جمتا وجد صلى الله عليه وسلم خفا يا الله نكتني عليه الصلاة والسلام يتوسن هممو كللا للاچو فخرج بين رجلين من أصحابه كصحابوچاچو بهولت صحابوش مكاكل تقدفوا وتو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام وصلى مع الناس صلاة الظهر سوتشقا ظهر صلاة سجد رسول صلى الله عليه وسلم فاستبشر المسلمون يزاني مسلم استبسروا بخروجه خيرا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام ساين ليواتشو ساين نتلواتشو بخير سلواتولاتشو تبسروا وهنأ بعضهم بعضا كفيلاتشو إن كان بسلام رسول متلاتشو تبابلو بذيون يتيالو رسول صلى الله عليه وسلم بزغ فجر يوم الاثنين يسنيو كان فجر وطا قوفا وطاچ مالتنو آخر يوم من حياته عليه الصلاة والسلام يملك تجو عليه الصلاة يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام دنيا لله قربوا صلوات ربي وسلامه عليه وحاضر الأجل جزياته قرب صلى الله عليه وسلم وحان الفراق والوداع فلما بزغ فجعل صلى الله عليه وسلم يدخل يده في الماء يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام እጃቸውን ውሃው ላይ ያስገቡ ምን ይሉ ነበር ፊታቸውን በውሃ ያረጠቡ لا إله إلا الله إن للموت لسكرة رسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ونحن بإذن الله تبارك وتعالى في الليلة 12 من شهر ربيع الأول لعام 1444 من هجرة الرسول الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أتحدث معكم بإذن الله تبارك وتعالى عن وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله بزاري ولليت أسراه للتنيو كتكبروا ربيع الأول ور عند شارة متو 4 أمتى يجرى لين الجنيال في هذه الليلة بزه لليت يمنتوا وسبت رئيس وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم يملكتنو عليه الصلاة والسلام موتا وتملكتا يمنتوا وسيون مالتنا قيدتنا الله سبحانه وتعالى قضى على كل مخلوق بالفناء يتنيوم فترة باتك علي عندما يتفا الله سبحانه وتعالى فردوال الله سبحانه وتعالى والسنوال واستأثر لنفسه خاصة بالبقاء الله لراسه بتشانو مكرة يمرد أو مالتن الله سبحانه وتعالى علم موت مكرة زنت علم زلال منور يمبالون قدي استأثره لنفسه لراسه الله سبحانه وتعالى يمرد أو
ማንም ቢሆን ዱንያ ላይ ዝንተ ዓለም ዘላለም የሚኖር የለም። ኩሉ መን ዐለይሃ ፋን ወየብቃ ወጅሁ ረቢከ ዙል ጀላሊ ወልኢክራም። በዱንያ ላይ ያለ ሁሉ በምድር ላይ ያለ ሁሉ ይጠፋል፣ የአላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ብቻ ሲቀር ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ላይ የምንተዋወሽበት ዛሬ ላይ የምናወራው ስለ ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሞት ነው። የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላምን አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ለእኛ እዝነት ሲሆኑ ልኮልናል። ከማ ቃለ አላሁ ተባረከ ወተዓላ ለቀድ ጃአኩም ረሱሉን ሚን አንፉሲኩም። ጌታችን አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ በቁርአኑ እንዳለው ከነፍሳችሁ የሆነ መልእክተኛ በእርግጥም መጥቶላችኋል፣ ተልኮላችኋል። ሐሪሱን ዐለይኩም በእናንተ ላይ እጅግ በጣም አዛኝ ርኅሩህ የሆነ بالمؤمنين رؤوف رحيم በአማኞች እጅግ በጣም አዛኝ ርኅሩህ የሆነ መልእክተኛ ላክንላችሁ ይላል ጌታችን አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ማለት ነው። ጌታችን አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ዱንያን የምንለያይበት አኺራችን የምንገናኝበት ትንሣኤውን ቀን የቂያማውን ቀን አስጠንቅቆናል። ወተቁ የውመን ቱርጀዑነ ፊህ ኢለላህ ወደ አላህ የምትመለሱበትን ቀን ተጠንቀቁ። ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون ከዚያም እያንዳንዷ ነፍስ የሰራችውን ሥራ የምትሞላበት እጣ ፈንታዋን ድርሻዋን የምትሰጥበትን ቀን ልትጠነቀቁ ልትፈሩ ይገባል። እነርሱ ይዛና ይበደሉም ይላል ጌታችን አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ማለት ነው። ምንም እንኳን ፈተናዎች ቢበዙ መከራዎች ቢለዋወጡ የሰው ልጅ ላይ የተለያዩ ጉዳቶች ቢደርሱበትም ليس هناك مصيبة أعظم من مصيبة موت رسول الله عليه الصلاة والسلام كرسول الأمين عليه الصلاة والسلام موت يبلد مصيبة يلم مالتم لأنها مصيبة كبرى أصابت الأمة أمة كادت تمتشو مكره له تلك مكره يا رسول الأمين عليه الصلاة والسلام موتنا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام موت تلك هنا من النوم مكرانه ولا تنساها الأمة عبر التاريخ أمة الإسلام جزي تاريخ زمن أمتات قدر أمة الإسلام ما يرسوت هنا فتنا تلك تباسا مالت موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام موتنا عند شو كرب زمدو متوبت الناتو وإما أباتو متوبت كامتات كجزء بولا لرسول لجنقاو شلل ولكن لا ينسى مسلم موت رسول الله صلى الله عليه وسلم نقرقنا عند مسلم يا رسول الأمين عليه الصلاة والسلام الموت أي رسول لأن حياته كلها مبنية على سنن المصطفى صلى الله عليه وسلم مكنتم عند مسلم هيوتو باتك علي برسول الأمين عليه الصلاة والسلام سنة يتمولى شلونا مالتنا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام موت كانت أعظم حدث مر بالمسلمين مسلموش لا يكلفوا كستاتوش تلقوا كستات يساتشو موت نبرا فأذهل عقولهم وزلزل أركانهم يا مسلموش اللب ينكتكتا እጅግ በጣም ፈተናው የበዛበት እጅግ በጣም ፈተናው የበረታበት የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሞት ነበረ። የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሞት አጠር ባለ ተፍሲል በተወሰነ መልኩ አላህ በሻውና በቀደረው እንመለከታለን ማለት ነው። ففي اليوم الخميس ሐሙስ ቀን ላይ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም لعام 11 من الهجرة يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام كمكة ودمدينة كتسدتوا 11 ዓመት ላይ ففي اليوم الخميس من شهر ربيع الأول ور ሐሙስ ቀን يوم الخميس ما أدراك يوم الخميس هي ሐሙስ ቀን يوم زار فيه المرضى رسول الأمين عليه الصلاة والسلام مرضى يزيربت نعم يوم زار فيه المرض رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام همم يزيربت يمجمروا يموتاتشو همم يتممبت ሐሙስ ቀን ነው يوم الخميس في هذا اليوم
በዚህ ቀን ረሱሉል አሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰላምን ህመም ዘየራቸው። ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የአንድ ሰሓባን ጀናዛ በቂዕ ላይ ወይ የሙስሊሞች መቃብር ላይ ከሸኙና ተከትለው ከተመለሱ በኋላ መንገድ ላይ ረሱሉል አሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም አኸዘሁ ሱዳዑ ራስ ራሳቸውን አመማቸው፣ ታመሙ። የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም በዚህ ቀን የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የሰውነታቸው ሙቀት ጨመረ። ወበደት አለይሂ መዓሊሙ ተዓብ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የድክመት የህመም ምልክት ታይባቸው። واستمرت معه تلك الحمى أياما عدة ይሄ ህመም የሰውነት ሙቀት የራስ ህመም ለብዙ ቀናቶች የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላይ ቀጠለ ማለት ነው። የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይሄ ህመም የታመሙበት ምክንያቱ ወይም አثሩ የመጀመሪያው ጠባሳ የውም ኸይበር የኸይበር ቀን አይሁዶች መልእክተኛውን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ለመግደል ከምድር ገጽታ ላይ ለማጥፋት ካሴሩት ሴራ ውስጥ አንዲት ይሁዲያ ለመልእክተኛው አለይሂ ሰላቱ ወሰላም በስጦታ መልኩ የተመረዘ ስጋ አምጥታላቸው ተመግበው ነበር። የአላህ መልእክተኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከዚያ አثር የተነሳ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ታመሙ ማለት ነው። ለዚህም የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም በሞቱበት ህመማቸው ላይ እንደተናገሩት ما زالت أكلة خيبر تعاودني فهذا آوان انقطاعي أبهري بلو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام دنا قرال يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام مسموم هنون يهجن ألم يهجن دنيا يتسنبتت مالتنا وده ملكتني عليه الصلاة والسلام همم سن ملس يوم الأربعاء روب كان سيدرس قبل وفاته ب5 أيام كما موتاتشو أمس كان ذكراتشو أروب كان زادت الحمى في بدنه يسونتاتشو مكات تمرة هممو برت رسول الأمين عليه الصلاة والسلام لي واشتد به الوجع يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام لي هممو برت تاباتشو حتى أغمي عليه راساتشو ستو كم يوركو درس الله ملكتني عليه الصلاة والسلام ثم أفاق راساتشون ستوكو لقوا على راساتشون شاوكو سانسرارو فقال يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام منالو هريقوا علي 7 قرب من أبار شتى حتى أخرج إلى الناس فأعهد إليهم يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام وهارج بني بلوس كم يزو درس رسول الأمين عليه الصلاة والسلام ففعلوا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام روب كان هممو برتتوباتشو شونتاتشو مكو هممو بستوباتشو بعلينا بعباس مكاكل هنو علينا رضي الله عنه عباس رضي الله عنه عم النبي عليه الصلاة والسلام أقوداتشو لج بكنينا بقرا هنو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام راساتشو ناسرو اقراتشو مريت لا يتوتتا ودا صحابه وچاچو متو فجلس على المنبر لا تكمت رسول الأمين عليه الصلاة والسلام صحابه وچن ዙሪያውን ከበዋቸው ተሰበሰቡ። የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም እየተመለከቱ የአላህ መልእክተኛ ፊታቸው ላይ የህመም ምልክት ይታይባቸው ነበር። ሰውነታቸው ደክሞ ነበር። ሰሃባዎች ረሱሉል አሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ደፋ ቀና ያሉ እየተመለከቱ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም منبر ላይ ቁጭ አሉ። فكان أول ما قال صلى الله عليه وسلم በዚህ ህመማቸው ላይ قبل أن يموت ب5 ከመሞታቸው 5 ቀን ሲቀራቸው የተናገሩት ንግግር ምን ነበር? ህመሙ ጠንቶባቸው ህመሙ በርትቶባቸው ባጎታቸውና ባጎታቸው ልጅ መካከል ሆነው ተገድፈው መተው እግራቸው መሬት ላይ የተጎተተ መተው منبሩ ላይ ተቀምጠው ምንድን ነበር ያሉት? لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد لا تتخذوا قبري
وثنا يعبد በዚህ ለሕዛ በዚህ ከተብታ ረሱል አልአሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም የሚያሳስባቸው ምን እንደሆነ አስቡ። ምን አሉ? ለዕነቱላሂ ዐለል የሁድ ወነሳራ የአላህ እርግማን በአይሁድና በነሳራዎች ላይ ወረዳሉ። ለምን? ኢተኸዙ ቁቡረ አንቢያኢሂም መሳጅድ የነቢያቶቻቸውን መቃብር መስጂድ አድርገው በመያዛቸው ምክንያት በአይሁድና በነሳራ ላይ የአላህ እርግማን ይውረድ። لا تتخذوا قبري ويعبد قبرين من ملك تعوت أدرقاتشو እንዳትይዙ رسول صلى الله عليه وسلم. في هذا الموقف በዚህ ቦታ ላይ የአላህ መልእክተኛ عليه الصلاة والسلام ራሳቸውን ችለው መሄድ ተስኗቸው እግራቸውን ማንሳት ተስኗቸው በሁለት ሰው በቀኝና በግራ ተደግፈው ሚንበሩ ላይ ያስቀምጠዋቸው የሚያሳስባቸው የሽርክ ጉዳይ ነበር። لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد በይሁድና በነሳራዎች ላይ የአላህ እርግማን ይውረድ የነቢያቶቻቸውን መቃብር መስጂድ አድርገው መስገጃ አድርገው በመያዛቸው ምክንያት لا تتخذوا قبري وثنا يعبد ቀብሬን የሚመለክ ጣዖት አድርጋችሁ እንዳትይዙ አሉ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ثم عرض نفسه للقصاص ከዚያም ረሱል አልአሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ራሳቸውን ለቅሳስ አቀረቡ። ከእናንተ ውስጥ የበደልኩት የመታውት ካለ ይሄው ዱንያን ሳልላይ ሻልሙት ዛሬ ላይ ቅሳስን ይወጣሉ። ቃል የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን አሉ? መን ኩንቱ ጀለቱ ለሁ ظهራ ጀርባውን የመታውት ሰው ካለ فهذا ظهري فليستقد منه ይሄው ጀርባዬ ይሄ ነው አሁን የኔን ጀርባ ይምታሉ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ሞቼ አላህ ፊት ከመገናኘታችን በፊት አላህ ፊት ቅሳስ ከመወጣታችን በፊት ጀርባውን የምታውት ካለ ይሄው ጀርባዬን ይምታሉ። ወመን ኩንቱ ሸተምቱ ለሁ ዒርዳ በክብሩ ላይ የተረማመርኩበት የሰደብኩት ሰው ካለ فهذا عرضي فليستقد منه ይሄው ዛሬ ላይ ቅሳስን ይወጣሉ رسول صلى الله عليه وسلم. ثم قال أسكت له الله ملكتني عليه الصلاة والسلام منالو إن عبدا خيره الله أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده. إن عبدا عند باريال رسول الأمين عليه الصلاة والسلام خيره الله سبحانه وتعالى أمرتوتل الله مرجع ستوتل أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء የዱንያ ውበት የፈለገውን የሻውን ሊሰጠው እና وبين ما عنده الله ዘንድ ካለው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዘንድ ካለው ነገር አንድን ባሪያ አላህ መርጦት فاختار ما عنده الله ዘንድ ያለውን መረጠ በማለት ቅኔ በሚመስል አገላለጽ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ተናገሩ። عندها بكى صديق هذه الأمة إذن أبو بكر الصديق رضي الله عنه ألكسوا وقال فديناك بآبائنا وأمهاتنا እናቶቻችን አባቶቻችን ፊዳ ይሁኑ ያ ረሱላህ አላቸው። بكى الصديق رضي الله عنه أبو بكر الصديق ألكسوا لأنه كان أعلم الناس بمقاصد رسول الله عليه الصلاة والسلام. أبو بكر ألكسبت يملكتنه عليه الصلاة والسلام النقر ملكت كسوت شلو يتردد الساتشو شلوهن نبر تررتو نبر ففهم المقصود من هذه الإشارة كان يقراتشو ككنياتشو يتفلقوا من اندونا دنيا لا يالله يالو اندونا كمررتشو يتنسى. بكى أبو بكر رضي الله عنه أبو بكر لكسو. وفي يوم الخميس كتايوها مسكن زمتا اشتد به الوجع همامو برتا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام لي فخرج إلى أصحابه يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام ودبال دروتشاتشو ودباوتشاتشو هيدو والحمى قد اشتدت على جسمه يا أكالاتشو يا جسماتشو مكاتب جبت أمبرتتو نبرا فأوصاهم بثلاث وصايا ሶስት ምክሮችን ሶስት አደራዎችን አስተላለፉ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። الوصية الأولى የመጀመሪያው አደራ إخراج اليهود والنصارى
من جزيرة العرب كعرب كل አይሁዶችንና ነሳራዎችን አውጡ የሚል ነበር ሁለተኛው ወሲያ إجازة الوفود بنحو مكان يجيزهم نبي صلى الله عليه وسلم ነገዴዎችን ሰልመው ወደ ነብዩ ይመጡ የነበሩ ጀማዓዎችን ኢጃዛ ያደርጉ እንደነበረው ቀጣይ ሰሃባዎችን ልክ እንደ ነብዩ ኢጃዛ እንዳደርጉ አደራሉ ሶስተኛው ወሲያቸው ኢንፋሩ ጀይሽ ኡሳማ የኡሳማን ወታደር የኡሳማን ጀይሾች ተፈጻሚ እንዳደርጉ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ወሲያ አስተላለፉ ثم جاء وقت المغرب كزيام يوم الخميس ሐሙስ ቀን የመግሪብ ወቅት የመግሪብ ጊዜ መጣ فصلى بالناس የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሰዎችን አሰገዱ ሲያሰግዱ فقرأ والمرسلات عرفا والمرسلات عرفا የሚለውን የቁርአን አንቀጽ ቀሩ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም وعند العشاء عشاء ሲደርስ ثقل عليه المرض የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ህመሙ በረታባቸው فلم يستطع الخروج الى المسجد ወደ መስጂድ መሄድ አልቻሉም فقال يا الله መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ምናሉ ሁጅራቸው ላይ عائشة رضي الله عنها حجرة ውስጥ ሆነው أصلى الناس ሰዎች ኢሻን ሰግደዋልን ብለው ጠየቁ قالوا لا يا رسول الله هم ينتظرونك አልሰገዱም አንተን እየተጠባበቁ ነው የሚል ምላሽ አገኙ قال يا الله መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ምናሉ እቃው ላይ ውሃ አድርጉልኝ አሉና ታጠቡ ውዱእ አደረጉ فذهب يا الله መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ለማሰገዱ ወደ መስጂድ ሲሄዱ فأغمي عليه ራሳቸውን ሳቱ ህመሙ በረታባቸው ثم أفاق ከዚያም ራሳቸውን ሻውቁ ሲያንሰራሩ أصلى الناس ሰዎች ኢሻን ሰገዱን ብለው ጠየቁ قالوا لا يا رسول الله هم ينتظرونك አልሰገዱም አንተን እየጠበቁ ነው የሚል ምላሽ አገኙ ከዚያም ረሱሉል አሚን አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ወሃምጡልኝ ብለው ለሁለተኛ ጊዜ ውዱ አደረጉ ወደ መስጂድ ለመሄድ ሲሞክሩ فأغمي عليه مرة ثانية ለሁለተኛ ጊዜ ራሳቸውን ሳቱ ثم أفاق ከዚያም ራሳቸውን ሻውቁ ሲያንሰራሩ قال أصلى الناس ሰዎች ሰገዱ እንዴ ብለው ጠየቁ قال لا يا رسول الله هم ينتظرونك አልሰገዱም እርሱን እየተጠባበቁ ነው የሚል ምላሽ አገኙ ከዚያም ወሃምጡልኝ አሉና ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም فتوضأ وضوء አደረጉና አሁንም ወደ መስጂድ ለመሄድ ሲሞክሩ فأغمي عليه الصلاة والسلام የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ለሶስተኛ ጊዜ ራሳቸውን ሳቱ አልቻሉም ثم أفاق ከዚያም ራሳቸውን ሻውቁ ሲያንሰራሩ قال أصلى الناس ሰዎች ኢሻን ሰገዱን ብለው ሲጠይቁ قالوا لا يا رسول الله هم ينتظرونك أنتن يتتبابكوا هل شقدوا من طياقي يمن ملاش تستاتشو ثم قال كزم رسول الأمين عليه الصلاة والسلام منالو مروا أبا بكر فليصلي بالناس أبو بكر نززت سوتشن يسجدال رسول صلى الله عليه وسلم مغربنا سجدوا عشان ما سجد الجالو فاشتد عليه الصلاة والسلام ህመሙ በረታባቸውና አቡበክርን ሰዎችን እንዳሰግድ ንገሩታሉ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ቀጣይ ቀናቶችን አቡበክር ረዲየላሁ ዐንሁ ሰዎችን ያሰግድ ጀመር وعاش الناس في تلك الأيام في هم وحزن وخوف على رسول الله صلى الله عليه وسلم በትካዜ ላይ በመከራ ላይ በፍርሃት ላይ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም እናጣቸው ይሆን በማለት በሐሳብ ሰዎች ተጨንቀው በጭንቀት ተቀመጡ ምነው ይሄ ህመም ምነው ይሄ ሁማ በእኔ ላይ ወይም በልጆቼ ላይ ወይም በቤተሰቦቼ ላይ ቢሆን ይያሉ እየተመኙ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ወደ መስጂድ መሄድ ተሰኗቸው በህመም ቤታቸው ላይ ተቀምጠው ሰሃባዎችን አቡበክር ያሰገዱ ቀናቶችን ተቀመጡ وفي يوم السبت ሐሙስ ቀን ሲመጣ وجد صلى الله عليه وسلم خفا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام يتوسن هممو قلل للاچو فخرج بين رجلين من أصحابه كصحابوቻቸው በሁለት ሰሃባዎች መካከል ተገድፈው ወጡ يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام وصلى مع الناس صلاة الظهر
ሰዎች ጋር ዙሁር ሰላትን ሰገዱ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም فاستبشر المسلمون የዛኔ ሙስሊሞች ተበሰሩ بخروجه خيرا የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሳይለዩአቸው ሳይነጠሏቸው በኸይር ስለወጡላቸው ተበሰሩ وهنأ بعضهم بعضا ከፊላቸውን እንኳን በሰላም ረሱሉ መጥተውላችሁ ተባባሉ በዚህ ሁኔታ ያለው ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በዘገ ፈጅሩ يوم الاثنين የሰኞ ቀን ፈጅር ወጣ ጎፋ ወጣች ማለት ነው آخر يوم من حياته عليه الصلاة والسلام የመልእክተኛው عليه الصلاة فلما بزغ فجر يوم الاثنين يسنو كان غوبا وطا وهو آخر يوم من حياته عليه الصلاة والسلام يملكتنيو عليه الصلاة والسلام يمترشاو كانتشو نبر يملكتنيو عليه الصلاة والسلام صحابوች يالله ملكتنيو عليه الصلاة والسلام صوف سرتو በሚጠብቋቸው ሰዓት في صلاة الفجر የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ግርዷቸውን ከፍተው የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ባልደረቦቻቸውን ተመለከቱ ሰሃባዎች በደስታ ተዋጡ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሽረዋል ድነዋል ማለት ነው የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ተረፉ ማለት ነው በደስታ ተዋጡ አቡ በክር ያሰገዱ ሰሃባዎች በሰላታቸው ላይ እስከሚፈተኑ ድረስ አቡ በክር ረዲየላሁ ዐንሁ ወአርዳ የአላህ መልእክተኛ መምጣት ሲያውቅ وهو يؤم الناس ሰዎችን ያሰገደ ወደ ኋላ ተመለሰ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አሽቢሂ አን አቲሙ ሰላተኩም ሰላታችሁን ሙሉ ብለው በእጃቸው ጥቆማ ሰጡ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ወደ ሁጅራቸው ተመለሱ ولما ارتفعت الضحى تراراو كف بالغزي ضحواو كف بالغزي رسول الأمين عليه الصلاة والسلام لجاتون فاطمة تراتنا فسارها بجروا يهون النقر نقرت فبكت فاطمة رضي الله عنها ألكست ثم دعاها لو لتنيا قزي لجي فاطمة نيبلو تراتنا فسارها بشيء فضحكت يون نقر بجرواش النقرات ساكت رضي الله عنها عائشة من تلالج فسألناها عن ذلك سلزيا قديش انتيقات بمجمّر قزي يا الله مليك تنياسي ما ساتروش አልቅሰሽ ነበረ ለሁለተኛ ጊዜ ስመሳጠሩሽ ስቀሽ ነበረ ምክንያቱ ምንድነው ብዬ ጠየቅኳት አለች አይሻ ረዲየላሁ ዐንሃ بعد وفاة رسول الله عليه الصلاة والسلام يا الله من الدنيا كموت بوالا قالت رضي الله عنها الله يزن اللات الله سرواني ودد اللاتنا فاطمة من ألج سارني أنه يقبض في وجعه الذي مات فيه فبكيت لما جمّر أجزي أهون بتمم كبة همم أموت اللهن يا الله من الدنيا عليه الصلاة والسلام بجروي سنقري على كسكن يا فاطمة رضي الله عنها بورتنيا جزي ترتو ثم سارني فأخبرني أني أول أهله يتبعه فضحكت كذا بورتنيا جزي بجري أنتي يمجمرو يمتكتيو بموت أنين يمتكتيو بيت سوتشي زمدوتشي نسبلو يا الله يتني عليه الصلاة والسلام سنقري على كسكن جلالك فاطمة رضي الله عنها وأرضاها ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين كذا رسول الأمين عليه الصلاة والسلام سنوكا في اليوم الثاني عشر أسراه للتنيوكا من شهر ربيع الأول ربيع الأول أسراه للتنيوكا لي حسن حسين يلجأت شول لجتروا وأوصى بهما خيرا حسن حسين أدرى بلو يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام
አደራቸውን አስተላለፉ። ثم دعا أزواجه ከዚያም ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሚስቶቻቸውን ጠሩ። فوعظهن وذكرهن የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሚስቶቻቸውን መከሯቸው፣ ገሰጿቸው፣ አደራሏቸው። ثم بدأ الوجع يشتد عليه الصلاة والسلام ከዚያም ህመሙ የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላይ ይበረታና ይጨምር ጀመር። فلما رأت فاطمة الكرب الشديد የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላይ መከራው ሲበረታ በሽታው ሲጨምር ዓኢሻ ፋጢማ ረዲየላሁ ዐንሃ ይህንን ስትመለከት قالت وكرب أباه فقال لها منه يا أباتي ጭንቀት ወይ አባቴ ጭንቀት በማለት ፋጢማ ረዲየላሁ ዐንሃ ለቀሰች። የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን አሏት? ليس على أبيك كرب بعد اليوم በአባትሽ ላይ ከዚህ ቀን በኋላ መከራ የለበትም ጭንቀት የለበትም ማለት ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። وبينما النبي صلى الله عليه وسلم يصارع የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ከህመም ጋር ተገልገጥመው የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ጭንቀት ጋር ተገልገጥመው ባሉበት أراد أن يوصي أمته بأهم وصية ኡመቶቻቸውን ወሳኝ የሆነ መልእክት ማስተላለፍ ፈለጉ። وأعظم أمر في هذا الدين በዚህ ዲን ውስጥ ትልቅ ጉዳይን ማስተላለፍ ፈለጉ። فأخذ ينادي بصوت منكسر ህመሙ በጠናበት ድምፅ የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይጠሩ ነበር። የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንዲህ አሉ፣ الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم ሰላትን አደራችሁን وما ملكت أيمانكم እጆቻችሁን የተቆጣጠሯቸው ባሮችን አደራችሁን መልካምን ዋሉላቸው። الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم ሶስት ጊዜ ደጋግሞ ረሱሉል አሚን ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ህመም ያመማቸው ይህንን መልእክት አስተላለፉ። وفي تلكم اللحظات በዚህ ከተብታ دخل عليه أسامة بن زيد ابن حارثة رضي الله عنه حب رسول الله وابن حبه የመልእክተኛው ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም የወዳጃቸው ልጅ የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላይ ገባ። قد جهز له جيشا የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወታደርን አዘጋጅተውለት ነበረ። وهو أمير الجيش የወታደሮቹ መሪ هو أسامة بن زيد رضي الله عنه وأرضاه የአላህ መልእክተኛ ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ኡሳማ ረዲየላሁ ዐንሁን ሲመለከቱ رفع يديه إلى السماء ودعا له እጃቸውን ወደ ሰማይ አንስተው ለኡሳማ ረዲየላሁ ተባረከ ወተዓላ ዐንሁ ዱዓ አደረጉለት። وأسندته عائشة رضي الله عنها وأرضاها في حجرها عائشة رضي الله عنها كلاسوس درت علي رسول الأمين عليه الصلاة والسلام أسجدفتشاتشو فدخل عبد الرحمن ابن أبي بكر رضي الله عنهما عبد الرحمن بن أبي بكر وندموا قبا وبيده السواك الجلي سواك الزنبر عبد الرحمن رضي الله عنه فنظر إليه صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن يا الله مكتني عليه الصلاة والسلام ودا عبد الرحمن أتذكروا تملكته من ناقر يتلو نبر الرسول صلى الله عليه وسلم هنموك أنتو باتشو نبر تقول عائشة من تلالت فعرفت أنه يريد السواك عبد الرحمن بجو سواك الزو ودا رسول سمتا يا الله ملكتني من ناقر تسنواتشو أتذكروا جم ملكتوت عائشة رضي الله عنها يا الله ملكتني سواك اندم يفلقوا تردهم تلالت رضي الله عنها وأرضاها. فقلت آخذ لك سواك لام تله نبيه يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام تيكوات شوالت فأشار برأسه أي نعم براساتشو أون بمالت تكسو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام فتناولته إهن السواك لرسول الأمين عليه الصلاة والسلام ستوهاتشو فقلت له ألينه لك لا ارتب الله لا زرقاج اللهنا لقوات شوالت فأشار برأسه أي نعم براساتشو أونالو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام فلينته من تلالش عائشة رضي الله عنها يا الله ملكتني سواك بافي وسط أسقبت شيء أردت بكلاتشو أزقاتشو لاتشو تلالج رضي الله عنها وأرضاها فاستن بها فكأحسن ما كان مستنا صلى الله عليه وسلم يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام في آخر حياته بمجرشة وكذبتاتشو لي
በጣም መልካም የሆነ ሲዋክን ሰወኩ ትላለች አይሻ ረዲየላሁ ዐንሃ بعد موت رسول الله يا الله نتنيا كموت بوالا عائشة رضي الله عنها من تلنبرة يلي ريق يلي مراك يمركتنيا عليه الصلاة والسلام مراقا يمترشاه يذكر يمترشاه يتاتشو ليتقنا يتوالتلالج يا الله ملكتنيا عليه الصلاة والسلام سيموتو بدرتي ما لا يموت نو يموت التلالج يا الله ملكتنيا عليه الصلاة والسلام دنيا يتلايوت بني بيت هنونو تلالج يا الله ملكتنيا عليه الصلاة والسلام يتشن على يتلايوت بني ترى بني كأنه تلالج عائشة رضي الله عنها ثم بدأ الاحتضار برسول الله صلى الله عليه وسلم كزيام رسول الأمين عليه الصلاة والسلام لي موت احتضار سكرات الموت يمداتشو جمر يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام دنيا لله قربوا صلوات ربي وسلامه عليه وحاضر الأجل جزياتشو قرب صلى الله عليه وسلم وحان الفراق والوداع فجعل صلى الله عليه وسلم يدخل يده في الماء يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام እጃቸውን ውሃው ላይ ያስገቡ ምን ይሉ ነበር ፊታቸውን መዋያ ረጠቡ لا إله إلا الله إن للموت لسكرات لا إله إلا الله إن للموت لسكرات لا إله إلا الله إن للموت لسكرات موت تعرفوا تنال رسول صلى الله عليه وسلم اللهم هين علي سكرات الموت نتايبي يموت انكفت يموت تعرموت أقرأ لي الرسول صلى الله عليه وسلم ثم ارتفعت عليه سكرات الموت واشتد عليه النزع فعرق جبينه يا الله مليتني عليه الصلاة والسلام جنبارات شوبلات تملا يا الله مليتني عليه الصلاة والسلام تجنقوا وظهر أنينه يا الله مليتني عليه الصلاة والسلام دمزا وتو يا قسي تجمر وتغير لونه يسون ندات شوبت يقودات شوبت تغير صلى الله عليه وسلم وقشعر جلده يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام قودات شوتكم الدرى يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام جاتشون رسمي بمانسات قال لا إله إلا الله إن للموت لسكرات لا إله إلا الله إن للموت لسكرات يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام جاتشون رسمي بمانسات إهنن كان استقابوا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام كم فراتشو تلوسا عائشة رضي الله تبارك وتعالى ودافتشو تقابلا جران ستا دمتاتشو اندهلو نبرا فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين النزيامانة مع الذين أنعم الله عليهم الله سبحانه وتعالى تقاون كوال الله توناتشو من النبيين كنبياتوش والصديقين كونتنيوش والشهداء والصالحين كسماتاتوشنا كتاركانوشناتشو يميلون يا الله سبحانه وتعالى قال سورة النساء ليالون إيان نبه نبر صلى الله عليه وسلم كان يقول من النبر اللهم اغفر لي وارحمني قتاي هوي ماري قتاي هوي زنلي وألحقني بالرفيق الأعلى كلاين يو رفيق إذا ما استقني نبر رسول صلى الله عليه وسلم اللهم الرفيق الأعلى اللهم ما الرفيق الأعلى ثم مالت يده كزم رسول الأمين عليه الصلاة والسلام الجاتشو تتفج فرحق بالرفيق الأعلى يا الله للتني عليه الصلاة والسلام دنيا تسنبته فأكبت عليه ابنته فاطمة
ልጃቸው ፋጢማ ረዲየላሁ ዐንሃ ወአርዳሃ ረሱሉል አሚን ዐለይሂ ሰላቱ ወሰላም ላይ ሙጭኝ ያለች فأخذت تنادي بحسرة ويا أبتي يالت تጮህ ጀመረ يا أبتاه أجاب ربا دعاه وأبتي يطرق ጌታ አሁን ምን ላይ ሰጠ ጀነቱል ፊርደውስ መእዋህ የአባቴ መቀመጫ ጀነቱል ፊርደውስ ነው ትል ጀመር يا أبتاه إلى جبريل ننعاه ومات حبيب الرحمن يا الرحمن وداد رسول الأمين عليه الصلاة والسلام إيتن ألم تلايو مات رسول الهدى يقول مري رسول صلى الله عليه وسلم مات المبعوث رحمة للعالمين لا ما تزنك ندرجه ويتلا كنت يموت مات الرؤوف الرحيم لو كانت الدنيا تبقى لأحد من الناس دنيا لسول جنتك أربته النور دنيا يزنت عالم زلالا من نور أبته النور دنيا الله سبحانه وتعالى زن يتمن يكرجا كم درجة بنور النور لبقي فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله نتني عليه الصلاة والسلام بدنيا لا ينور نبر رسول صلى الله عليه وسلم بدنيا لا يزوتر نبر لذا قال النبي عليه الصلاة والسلام لزي من الله نتني عليه الصلاة والسلام نيلانو دنيا الله سبحانه وتعالى زد يتنين كم ذاكر متمزن بتون نورو ما شرب كافر شربة عند كافر عندكم جوهن كون يكون تنبر لله رسول الأمين عليه الصلاة والسلام أي مصيبة بتكسد جزي رسول الأمين عليه الصلاة والسلام يتشن عالم بتلي جزي صحابة واستدناقدوا تلك مصيبة ودكباتشو كصحابة وتشوس فمنهم من انعقد لسانه فلم يطق الكلام ملاساتشو يتعذباتشو من ناقر ما يشرلو ومنهم من لبث مكانه فلم يطق القيام كصحابة وتشوس من نساتكتواتشو كتبلو يكرلو ومنهم من صائق كالنسوس كمو يالو يودك الله ومنهم من كاد أن يوسوس كوستاتهم لوسوس يكرب الله وقام عمر على المنبر عمر رضي الله عنه وأرضاه منبر لا يقومون منالو وهدد وأرعد وتوعد سوت ليزاتو يا الله من التنيا متوالى داتلو ما أنه متوالى منه بسيفين يمكالوالو وحذر الناس سوت ناس تنككو محمد متوالى على سو منافق نوال عمر رضي الله عنه الله من الموتون عمر رضي الله عنه سيفات شون من زو جدنا عمر رضي الله عنه يستنككو جمر فأصبح الناس في أمر مريض وفي فوضى مدلهم سوت بربشة تنوتوا وكان أبو بكر رضي الله عنه غائبا بذا ساعة أبو بكر رضي الله عنه والنبروا ركوتا نبروا مزرعتهم عزريتاتهم لنكبكبوا راتقود على بوتاهيرو نبر أبو بكر رضي الله عنه إهن زينا سمو يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام متوال سبانو جاء على فرسه فدخل المسجد فرساتشون قال لهنا ودى مسجد قبو فرأى هلع الناس واضطرابهم سوش تمتاتو سوش قرى قبتاتشو قرى تقابتو تملكتو أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه فلم يكلم أحدا عندنا سؤال النقر النبرة حتى دخل على عائشة أبو بكر رضي الله عنه عائشة ودالت شبت حجرة عائشة ودالت شبت كلاس قبو فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مغطى بثوب يا الله نكتني عليه الصلاة والسلام بلبس تسفنه وتمنكراتشو
فكشف عن وجهه الله ملكتني عليه الصلاة والسلام في كتشون زقلتهم فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ملكتني ونتم كدنيا تليتهم ونتم موتوا تملكتاتهم ثم أكب عليه وقبله رضي الله عنه وأرضاه أبو بكر يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام متنيا لنا يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام يتكبرون في تاتشون سامنا وبكى أبو بكر ملكسا ثم قال أبو بكر رضي الله عنه من ألا بأبي أنت وأمي النبي النباتي فدايهن الله والله لا يجمع الله عليك موتتين الله بانت له للتلموت أي سبسبن أبدا أما الموتة التي كتبت عليك يتصافت بهبوت الله سبحانه وتعالى بانت له يتصافت موت فقد متها كان قريب والا بانت له موت لما مالك أبو بكر رضي الله عنه على الكسو ثم خرج أبو بكر إلى الناس أبو بكر وده سوت تنتهتوان ግማሹ ሞተዋል ይላል ግማሹ አልሞትም ይላል ዑመር ረዲየላሁ ዐንሁ ሙሐመድ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሞተዋል ያለ ሰው ሙናፊቅ ነው ብለው ሰይፋቸውን መዘዋል አቡበክር ረዲየላሁ ዐንሁ ወደ ሰዎች መጡና ሚንበር ላይ ወጡ فقال اجلس يا عمر هو يتكمد አድበህ ቁጭ በል አሏቸው فابى عمر ግን እምቢ አሉ محمد ابن عبد الله رسول الله يا الله ملكتني على الموتون سيفاتشون مزو مكمل الفلقون فتكلم أبو بكر منبر لا يوتو رسول صلى الله عليه وسلم ساقربوتي منبرون خطبة كدرقوا بوالا نقراتشون جمروا سوّتش عمر تواتشونا ود أبو بكر تسبسبوا فتكلم الصديق أبو بكر رضي الله عنه نقراتشون جمروا رجل الساعة أبو بكر رضي الله عنه يشكر جزي جغنا نبرو تكلم بطل الموقف أبو بكر رضي الله عنه يمكر جزي جغنا نبرو فقال أما بعد كذهم بمكتلان من كان منكم يعبد محمدا كان ننتوش محمد سيامل في نبرك الله فإن محمدا قد مات محمد برجل مطالل أبو بكر الصديق رضي الله عنه ومن كان منكم يعبد الله كان ننتوش نبرك الله فإن الله حي لا يموت الله يما يموت كل هي ونجتان ولو قال تعالى الله سبحانه وتعالى بيقول وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل محمد كم سورة بيت مريكتين يتشالفوا مريكتين ينجي من ما يدلم أفإن مات محمد بموت أو قتل وإن بقتل انقلبتم على أعقابكم ودعوا على تذكربت الله تشونه ومن ينقلب على عقبيه ودعوا على ينكربت ينقلبت سوكالا محمد سيموت دين يميتو سوكالا فلن يضر الله شيئا الله سبحانه وتعالى انت يقول أمان الله سبحانه وتعالى وسيجزي الله الشاكرين الله سبحانه وتعالى أمسكان يكين يمن الدارتشوال وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله عندك نفس بالله سبحانه وتعالى فكار يجرد تموت أتشلم على الله سبحانه وتعالى كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها الدنيا من داب الشاي من اللسو انستوال الدنيا ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها يا فرن من دام اللسو انستوال وسنجزي الشاكرين أمس قال يتشن من الدال لنا الله سبحانه وتعالى أبو بكر رضي الله عنه ينبي موسى الرقاقدو إهنان لبناتنا يزقنا من الكرسي النقروا عمر يتشن عن كرسي سماء عمر يا أبو بكر من الكرسي سماء سقط عمر على الأرض رضي الله عنه ومن الرقاقدا عمر رضي الله عنه مريت له والدقاء حتى ما حملته رجله يا عمر اقرج عمر المسك ما الشالوا من البر وتيقن الناس الخضر سوج يدركتين عليه الصلاة والسلام المموت الرقاقدو فوج الناس بالبكاء سوج بلك سو حقرتنا النوضات وارتفعت الأصوات دمتوችን ከፋሉ ሰሃባዎች ራሳቸውን መቆጣጠር አልቻሉም يقول أبو ذؤيب الهذلي رضي الله عنه وأرضاه من إلال قدمت المدينة ود مدينة سجبا
ولأهلها ضجيج بالبكاء كضجيج الحديد ወደ መዲና ሲገባ የመዲና ሰዎች ልክ ሐጀኞች በአንድ ኢሕራም የሚያደርጉ ሐጀኞች ለበይክ اللهم ለበይክ ለበይክ لا شريك لك በሚሉ ሰዓት ይህን ቃል ሲያስተጋቡ ከሚሰማው ድምፅ የበለጠ በለቅሶ መዲና ተናውጣ ገባሁኝ አለ። فقلت ምንድነው ሰዎች ለምንድነው የሚጮሁት ብዬ ስጠይቅ قالوا قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يالله መልእክተኛ ሞተውን ሞተ ተባለኝ አለ። كيف لا يكون وهم يرون الجنازات تتصدع ألما على فراق رسول الله صلى الله عليه وسلم እንዴት አለቅሱ ጉዚ ሆኖ እንጨቶቹ የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ስለተለዩ ሲያለቅሱ እየተመለከቱ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አቅል የሰጣቸው ሰሃባዎች አላህ ይመረጣቸው እንዴት ያለቅሱ فهذا جزع كان يخطب عليه النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام خطبة የሚያደርጉበት ጉቶ ነበር منبر ሲሰራላቸው ያንን ጉቶ ትተው ወደ منبሩ ሲሰቀሉ فصاح الجزع كما يصيح الصبي ጉቶ የተመሩ ዛፍ ህፃን ልጅ እንደሚያለቅስ ድምፅ አውጥቶ አለቀሰ። صاح وبكى على فراق رسول الله صلى الله عليه وسلم ከነብዩ ስለተለየና አለቀሰው። هذا جزع ይህ የተመር ዛፍ ነው። هذا جماد ይህ ግዑዝ ነው። ግዑዙ አለቀሰ። كيف لا يكون وهم عاقلون ሳለ እንዴት አያለቅሱም? የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ልክ ህፃን ልጅ እንደሚባበለው ህፃን ልጅ እናቱ እንደምትባብለው ጉቶውን አቀፉት። فسكت ጉቶውን ዝም አለ። የአላህ መልእክተኛ ምን አሉ? لو لم أعتنقه لحن إلى يوم القيامة ባናባብለው ባላቀፈው ኖሮ ቂያማ ቀን ድረስ ይሄ የተምር ዛፍ ያለቅስ ነበር አሉ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። تبكي له الجمادات ጉዛኖች ያለቅሱላቸው አለ ረሱሉ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። የነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሰሃባዎች የአላህ መልእክተኛ ከሞቱ በኋላ ያላቸውን ሁኔታ فلا تسأل حالهم ሁኔታቸውን አትጠይቅ። تغيرت عليهم الدنيا ዱንያ ተቀያየረችባቸው። وأظلمت عليهم المدينة مدينة ጨለመችባቸው። وضاقت عليهم الأرض بما رحبت ምድር ሰፊ ሆና ሳለ ጠበበችባቸው። ነፍሳቸው ተጣበበ። يقول أنس رضي الله عنه من الهلال رأيته يوم دخل المدينة كمكة تبروا تسدتوا مدينة سيقبوا يا الله مريكتنيان أيتشاتشوا الله أنا يزعني فما رأيت يوما قط كان أحسن ولا أضوأ من يوم دخل علينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله مريكتنيان كمكة ود مدينة يقببت كان مدينة يبراتشبت كان مدينة ينبغبغبتشبت كان نبرلا وشهدت يوم موته أنس بن الهلال يا الله مريكتنيا عليه الصلاة والسلام يموت بتن من كان يتشلم فما رأيت يوما كان أقبح ولا أظلم يتلم كان السيف كان يتشلم من يوم مات فيه صلى الله عليه وسلم نبيه كموت بت كان بلدا تلما يمون كان لا يوم ميلاد أنس رضي الله عنه وارضاه يوم مات رسول الله أظلمت الدنيا يا الله مريكتنيا عليه الصلاة والسلام شموتو دنيا تسلمت. كيف لا تظلم عند الدنيا تسلمت ونورها برسالته عليه الصلاة والسلام دنيا براتشو بملكتنيا عليه الصلاة والسلام ملاك نمبر ينظرون إلى أثاره يملكتنيا كان يتملكتو يملكتنيا كلاس يملكتنيا منبر يملكتنيا مسجد يتملكتو صحابوج بهذا بتكازي تمولو ያንን ሙረቢያቸውን አስተማሪያቸውን ሙዓሊማቸውን ከአላህ ጋር ያስተዋወቃቸውን ነብያቸውን አጡ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም። ለም يروا ابتسامات የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ፈገግታ አጡ። فبكوا بكاء شديدا ይህ ትካዜ ሰሃባዎች ለብዙ አያሞች ለብዙ ቀናቶች ዘወተረ። زمانا طويلا عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه من الال የሆነ ጅብ ላይ የሆነ ከፍ ያለ ቦታ ላይ ተቀምጬ ሳለ
أبو بكر رضي الله تبارك وتعالى عنه خليفة هنا يملكنا عليه الصلاة والسلام خليفة للرجو تمرتو يوم كفت أبو تالي تكمتشي إذ مر بي عمر كان بني تقبل لفنه فسلم عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام تقرب لي يا عثمان فلم أشعر بي عمرنا لو وقت من عثمان رضي الله عنه صاحبه حبيبه زميله لبزو عمت لبزو بزي ودنيو يهونو عمرا عثمان رضي الله عنه تكازو بتتوباتشو حزنو بتتوباتشو سلام تقربوا لي ما تقديشال عمر لما بي من الحسن والغم كمرتنا موت تنسى كقدمين كنا مكرا عمرنا لو وقت من البرلالو عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه يمرتنا عليه الصلاة والسلام وتوس عبر وعظات بوستو لي بزو تقساج بزو تأمل بزو حكمة لو تبغى له لمن تأمل وتفكر لا استولى لا استنتنزل مات رسول الله صلى الله عليه وسلم في اليوم 12 من شهر ربيع الأول أسرعوا للتنيو كالليل وتنس أهنا لنبت للت أسرعوا للتنيو ربيع الأول ولكن بعض الناس بذي كان صحابة الدنيا يتلمت تباتشو صحابة يباتلوا بك صحابة يتكزوا بك كان مولد بمنسل يمنا كبروا يمي زنوا يمي كفروا سيبا النسروا سيبا يمي ورسوا وتشلوا ما بالهم يبكون وهو يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله لكن يموت بكان وصلى كيف يعني يضحكون انديت يسقلوا انديت دلتوا على تبرلوا لو كان الاحتفال مشروعا يا الله لكن عليه الصلاة والسلام يتولد بتن يموت بتن كان ما كبر بشرعة يتذنك بهون يندو كان مولد يبلغ كان سيقول يتكس كان نبر يتكازي كان نبر سنالك سمنو لبت كان نبر لأنه يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله لكن يموت بتن ولكن حزن من دستا يتولد بتن يوم يموت بتن مكبر بشرعة سنان تدنك بالله لكن عليه الصلاة والسلام مولوس فلساتنا الله سبحانه وتعالى لنا من الكريم تبغى نسكن لنا قال الله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون عند ربكم تختصمون عندك أن السموات نتوب مالك الله سبحانه وتعالى إنك الملك الموت مصيبة موت مصيبة كلكم مصيبة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله ملكني عليه الصلاة والسلام موت نو يا الله ملكني عليه الصلاة والسلام كدنيا مليتنا لأنه هو الذي أنار الحياة بملكني عليه الصلاة والسلام مكنياتنا في وتاتشن يبرنا تكلم ودبرهن متانو أكتفي بهذا القدر وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم وفقنا لاتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم إن مات نبيك فلم تمت سنته عليه الصلاة والسلام فاجعلنا متبعين لا مبتدعين اللهم اجمعنا معه في جنتك الفردوس يا رب العالمين اللهم وفقنا لكل ما تحب وترضى اللهم وفقنا لكل ما تحب وترضى ونخر دعوانا الحمد لله رب العالمين